تعال ولك تعال. تعال اقعد قبالي. فكرة. اقول لك انت شنو فيلمك؟ ما تجي تفهمني هاي السالفة مالتك؟ فكرة، شوف اذا الموضوع مال الحرشه نفسه رجاء لا تعيده، لان الحرشه ما اقدر ابطلها، تجري بدمي. مو اقوم اشرب من دمك اذا هيك. تشرب من دمك تقوم انت تتحارش، شنو سوينا يعني؟ لا اله الا الله. لك بابا كافي، خزيتنا، عوف الحرشه بالبنات. فكرة، اكو اغلى من ابويا؟ لا طبعا. وداعت امي عفت بنات العالم، بعد ما اتحرش مشيت بحكايتك هاني. ولك فرح بنت الجيران. غير بنت الجيران. اي وشلون تحرشت بيها؟ حق الجار على الجار يا فكرة. عوفك من فرح، وهاي اللي تمشي وراها بالسوق ساره، ما اعرف اسراء، ما اعرف شو اسمها. ساره. اي؟ لا هذا الموضوع تحاكى امي وابويا بيه. اي ما ربوك زين. لا شوف انا مشيت وراها بالسوق، طخيتها هيك اندارت لي قالت لي انت عندك خوات؟ قلت لها لا، كانت تقول لي ايه لو عندك خوات ما كان سويت هيك. ولك زين، وهاي البنية اللي بالانترنت آية. لا هاي آية صوت احمد بن عمي. ولك احمد بن عمي شعليه؟ هو اجى علمنا على الانستغرام، وانت قلت له عوف بنات الفيسبوك ما له علاقة. عوفهن ذني كلهن على صفحة. قنعتك. ولك هاي ام حاتم الحامل شنو؟ ام حاتم؟ احكي. دوقف. صوت هذا نزار قباني. ولك نزار قباني ميت من 97، شعليه؟ هو منو خلاني احب؟ منو خلاني عندي احترافية بالبنات؟ اي منو فهمني؟ نزار قباني. ها مبينة الاحترافية مالتك، منو ام حاتم؟ حبيبي فكرة هو كاتب قصيدة اسمها حبلى. ها انت قاريها؟ لا ما قاريها، بس ما دام كاتب عن حبلى يعني هو حابله وحده حبلة. اذا هيك قوم قدامي للغرفة. شكو؟ مو نزار قباني عنده ديوان كامل اسمه قصائد متوحشه، قوم خل اشوف لك اياهن. لا لا لا، مو هو نزار مرات يخربط.